مفكرني زيك، همي وحلمي عايش بفيلا. قبل انتشار المول كنت اشوفك في ابيلا، قاعد بال coffee shop ات بتلعب ورق وبتلعب نرد. هذا اذا الانسان اصله قرد، بس انا اصلي غوريلا. كل ما تحاول تنساني برجع زي صبرا وشتيلا. تقطع عني الكهربا بتسمع مني اكابيلا. كلمات المشهد طلعت عنبتة البازيلا عراسي، بس انا كلماتي من دوار البنادول لمانيلا. وصلنا اقصى الشرق لانه ما في فرق، عشان بعز الرطوبة نشوف البرق. لانها بلاد مسلوبة ومهرجانات ممانعة، ترانزيت بمطار ابو ظبي وبستنى بمقاطعة. نصهم زلطين والنص التاني لابس شرعي، بس القماش بتقسم بالتساوي لو سمعوا الفرعي. لاني متطرف بالاعتدال لدرجة الاستغلال، بتلاقيني بكل حفلة زي المجوز بالشمال. بحب الشاب شاعر موال وجوال، وبحب الصبية ثورة على الاخر زي دلال. قد ما انا ساخن بيطبخوا علي ال beat بيتمكس، عشان هيك بتجنب الايديولوجيات قابلة الاشتعال. نعرف نوعك اللي دخل المشهد بعدين ابتعد، عملت اغنيتين ثلاثة ولقيتك لبدت. شكلك لما دخلت المزيكا ما كنتش عارف بدها جلد، يا بتموتوا بالقدس يا خشبة مسرح البلد. تفتح الابواب حسب همة الشباب، شدوا حالكوا عشان تتخرجوا. ابنك قديش شاب؟ شكرا افريقيا علمتينا نثقف بالراب، لانه النظام التعليمي عنا ماشي على قانون الغاب. مش متحرك فحلك من هلأ تتعود، قريني حاول يأذيني غنيت له تروض. عندي افكار متعددة مش حاب ابرزها بنفس الوقت، اشي زي الدوريات اللي على طريق اربد. قربة مخزوقة قلة مروءة، إلا ما تحاول تنفخ بس إلا ما تسوقك. دخت هاتولنا كاسة مي للشب، لما تلقط نفسك وترتاح قولي عشان أقرأ نبوءة. الموضوع كالتالي: عالم امبريالي، نظام رأسمالي، والحل السريع مبدأ خيالي. فلا تكون رومانسي، ركز أفكارك بعدين تفرع. توصل واحد منسي اركز عنده واقعد اسمع. ما فيش اشي اسمه صار وقت مناسب للتجمع. إذا مش قادر تصبح عجارة كيف بدها الثورة تلمع؟ ومن هذا المنطلق فرع على كل المداخل، مؤسسات، نقابات، جامعات، مشاغل. من فرع المزارع إلى فرع القبائل، من الفرع الفردي إلى فرع العوائل. نظريات سلمية أو ميكانيكا القنابل، هات حرفي مثقف وخد جامعي جاهل. مفيش فكرة محددة بس في ناس مترددة، شعاراتها مرددة بس باتت مهددة للاعتراض. لسه ما جاش دور الانقراض، هذا على افتراض إن عم نحكي عن ناس متشددة. فرع المداخل.